نعم، ستر الوجه واجب، يجب على المرأة أن تستر وجهها، لأنه أعظم عورة في الجسم، والأنظار إنما تتجه إلى وجوه النساء، ولا تعرف المرأة الجميلة من الدميمة إلا بوجهها، وتغزل الشعراء إنما يكون في وجوه النساء كما هو معروف. فالوجه فتنة عظيمة، فيجب على المسلمة أن تستر وجهها عن الرجال الذين ليسوا من محارمها، ولا تلتفت إلى تشويشات المشوشين الآن الذين يشككون في تغطية المرأة لوجهها، فإن دينها ألزم عليها، فلا تلتفت إلى هذه الترهات التي تشاع الآن. تغطية الوجه فيها خلاف، فيها كذا فيها كذا، ويريدون بذلك أن المرأة تكون باذلة لزينتها، أو تجالس الرجال وهي متزينة في وجهها ومتكحلة، وهذا سبيل إلى ضياع العفة، وسبيل إلى التساهل في عفة النساء وكرامة النساء.